وحياة امي ما تونت. انا تونت ليش؟ لا باغنية كعاصي. شو بدك حبيبي؟ وين شو بدك فوق حبيبي؟ شو بدك هنا قاعدة فوق؟ قلت لي مدام ميري رن رن صوتك، رن صوتك. مبسوطة كثير. أنا ما سألته كيف غنيت، نزلت سلمت بوست الأساتذة، قالت لي كلوديا في أتصور معك؟ عم بمزح معك والله العظيم. كنت وعيات الله اتصور معك، وقالت لي جيب جيب العالم اللبناني. هبطته هيك وصورنا. ماني مستوعب. هلا مش مستوعب يعني؟ ما بعرف ليش مش عم تستوعب، ما بعرف ليه. استوعب يا حبيبي، في ناس بتحبك يا قلبي. استنى. كيف رأي، شو رأيكم بالتمثيل اليوم؟ Wow wow wow. مروان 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 انت شوف حالك، انت عن جد عصبت. عارف احلى حتة؟ انا كان اكلي انت عصبت، عصبت بجد. ما بدهم هيك، كنا بدهم هيك. مروان بكره بدفش وبنزل. ما انا بس زعلان على شغله وحده، انه قد ما في عالم وثقت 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 في طلعت عملت هيك performance اليوم. خربت الدنيا، ما عملت شيء، عملت كثير حلو. عن جد؟ زلمة رافائيل بتموت انت، بس تحكي حكي شمال يمين. رافائيل خلص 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 طش الحديث. صرت طالع 4 مرات nominée وراجع. 3 مرات. 3 مرات. شو؟ يعني 4 مرات هلا تعادل. نعم؟ انت وحنان تعادل. Football جمعة الجمعة. على المسرح ما عم تخيل اطلع ايدي انا وياه واقفين nominee، بحس ايدي هيك بتكون، واعطيني انا حالعب دوري. هيك ما بحس، بحس بيصير معي انا ارتجاج بالدماغ من قد ما حد ترقص. طب سكروا البراد please. انا اللي لب يي عوينات. انا رسمت عوينات؟ القهوة. يا انت فنان يا نسيم، فنان بكل شيء، فنان فنان بتمثيلك، بغناك، بكاريزما تبعك، عن جد انت فنان. هبل.